Oh my god. Is this even on? Yeah, it's on. Hello guys, معكم صفاء. Welcome back to another video. Welcome back to my channel. La série ديال what you need to know about flight attendant job مستمرة توجور. اليوم عندي لكم فيديو جديد على pros and cons of a flight attendant job. اليوم tout simplement السلبيات والإيجابيات ديال الخدمة ديال مضيفين الطيران. Let's go. قبل ما نبداو نقول لكم الحاجة الأولى اللي أنا غادي نبدا لكم ديجا بالإيجابيات حيت حنا we're positive. اوكي غنبداو بالإيجابيات اليوم. قبل ما نبدا بغيت نقول غير اي خدمه فيها الايجابيات وفيها السلبيات، دونك سي تو طافي نورمال اي خدمه فيها هكا. سو نمبر 1 غادي تكون هي you get paid to travel، سيتادير كيخلصوك باش تسافر. وديجا كنحس انا بلي بزاف الناس كيجيو لهاد الخدمه غير حيتاش كيكونوا باغيين يسافروا for cheap، ولا كيكون ديجا السفر هو اللي جرو لهاد الخدمه وكيقول I'm just gonna work for a year و then I'm gonna quit. حتى كيصدق كيلقى راسو 5 years in 4 years in وكتعجبو الخدمه وكيولي في هذاك اللايف ستايل، حيت مضيفين الطيران ماشي غير خدمه، هي اللايف ستايل. الحاجه الثانيه اللي غادي نقول لكم هي you don't need a degree، ما غاديش تحتاج دبلوم باش تخدم في هذه الخدمه. سيتادير خاص يكون عندك I think غير البكالوريا، خاصك تكون you have your high school degree وتقدر تمشي عندهم. و I think in some countries خاصك تكون 21. in most of countries خاصك تكون 21 years old باش تقدر تتفق وتخدم معاهم. كتقرا تريننج ديالهم هما ازيرو، هما كيعلموك كلشي في ان ديلي جو ديال شهر ونص ولا شهرين. you don't need a certain diploma. so غالبا كيكونوا الناس قراو بزاف ديال المجالات وكيتلاقاو في الكرو، كتلقى كل واحد شنو قاري كل واحد والديجري اللي عنده، ولكن كلكم خدامين نفس الخدمه. that's it. 3 اللي غادي نهضروا عليها اليوم غادي تكون هي meeting new different people every day. هذه صراحه من الحاجات اللي انا كيعجبوني في هذه الخدمه بيرسونيلمون، اللي هي كل نهار ديال الخدمه كتلاقى مع ناس جداد. كنهضر على الباسنجرز، يعني كل نهار ناس جداد، عمر ما كتكون روتين في الخدمه ديالك ميم سي لي تاج سون لي ميم، مي ناس جداد كتكون واحد كان فليكسيبيليتي في الخدمه وما كيجيكش المعلم. Number 3 I like this one. Number 4 اللي غنهضروا عليها غتكون هي working with different people، يعني your coworkers كل نهار كيكون كرو جديد. So as I was saying, working with different people is really nice، وكتكون ديما واحد الفلكسيبيليتي وديما كتحس بواحد الفريشنس في الخدمه وما كيجيكش الملل. That's it. Moving on. next point اللي بغيت نهضر عليه هي flexible working hours، سيتادير كيكون عندك واحد البرنامج ديال الخدمه اللي فليكسيبل. بارفو كتخدم في الصباح بكري، بارفو كتخدم بالليل، دونك ممكن وسط لا سيمين يكون عندك بالنهار خاوي مثلا مانداي ولا تيوزداي وتقضي بزاف الاغراض اللي ما يمكنش تقضيهم بحال الناس اللي كيكونوا خدامين from 9 to 5 في البيرو. that's why in this point صراحه personally I love it. كيعجبني بارفو عندي شي اغراض ما نقضيهم كنقضيهم وسط لا سيمين و اتس بيرفكت. الأخرى اللي كتعجب بزاف الناس في البوزيتيفز والادفانتجز ديال هاد الخدمه اللي هي تيكت ديسكاونتس. فاش كتبغي تسافر انت بيرسونيلمون لشي بلاصه كيعطوك تيكتس ديسكاونتد اللي كيكونوا ناقصين فيهم الثمن على التيكتس العاديين. I know it's amazing. Fourth last advantage اللي هو my favorite اللي هو the view, my office view اللي هي اللي كنطل من البيبلو. it's the best view صراحة. كتشوف the sky والغيام and it's the best view ديما. and بارفو بحق الله كتنسى راسك راه خدام في like 30,000 قدم في السماء، كتنسى انك ما كاينش في الارض، حتى كتطل من شرجه من عندك او انا في السما دابا. بارفو مع لا روتين كتنسى كاريمون راك في الطياره. صراحه it's my favorite thing و I wouldn't زعما نضيع هاد الخدمه على قبل شي حاجه اخرى like I wouldn't. دابا غادي ندوزو للحاجه اللي بزاف منكم ما كيعرفوش بزاف، وبزاف منكم اللي كليكاو على هاد الفيديو
ميبي على قبلها اللي هما السلبيات اللي هما الكونز ديال هاد الخدمه. كما قلت لكم كاي خدمه فيها بزاف ديال السلبيات، سي تو طافي نورمال. غادي نبداو برقم واحد اللي هي lack of sleep. اوكي، هذه حاجه معروفه على الخدمه ديال مضيفات الطيران، ما كيكونوش كينعسوا بزاف، بلوتو ممكن تنعس بزاف ولكن ديما كتفيق ناقصك العيا. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل كاين واحد النوع جديد ديال العيا كتكتشفوا ملي كتخدم في هذه الخدمه، استادير ديما كتكون عيان وواخا تنعس 20 ساعه باغفوا ما كتفيق، كتكون ناعس بزاف ولكن ما كتكونش ارتاحيتي، كتحس باقي فيزيكمون باقي عيان وباقي خصك تنعس. الحاجه الثانيه اللي غادي نهضروا عليها، الحاجه السلبيه الثانيه اللي غادي نهضروا عليها هي working long hours. هذه صراحه ماشي كاع الفلايت اتندنتس كاينه في الخدمه ديالهم هذه الحاجه السلبيه، مي لا بلوبار كيديروا لي فول ديال 12 ساعه 14 ساعه 15 ساعه. اوغوزمون انا في الخدمه ديالي دابا ما كنديروش هاد لي فول اللي طوال بزاف، مي كاينين لي زوتيس دو لير بزاف كيديروا هاد لي فول. هما صراحه كلشي كيتولف مع الوقت حيت اصلا they get a break في لو فول، ولكن long hours ديال وانت في الطياره مسدود عليك في هذاك ليسباس اللي صغير بزاف، ميم سي كتبان لك الطياره كبيره ولكن صراحه ملي كتدخل كتحس بها فريمون صغيره. سو هذه انا بالنسبه ليا اتس ديزادفانتج، والحمد لله ما كنديروش لي فول طوال بزاف في الخدمه ديالي دابا. الثالثه اللي غنهضروا عليها، الحاجه السلبيه الثالثه اللي غنهضروا عليها هي الصحه ديالك، هي your health. كما قلت لكم في هذاك الفيديو اللي قبل، هاد الخدمه كتاثر لك بزاف على الصحه ديالك، كتاثر لك بزاف على لو كور ديالك، وديجا مع النعاس اللي كينقص وما كيبقاش غادي في واحد الوتيره اللي هي مقاده، داكشي كيتجمع وكيأثر عليك وكديزيدغاطا اصلا في الطياره في هذيك لالتيتود لو كور ديالك كيكون ديزيدغاطي. داكشي علاش المضيفات ديال الطيران كلشي كيأكد عليهم يشربوا بزاف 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 ديال الماء، حيت هو اللي كيعاونك تخلي السكين، تخلي your body تخليه مزيان. خاصك تشربي بزاف ديال الماء وتخليه هايدريتد. وهذا الشيء قلت لكم في هذاك الفيديو اللي قبل، قلت لكم خاصكم تهلاو في راسكم بزاف. الناس اللي ديجا خدامين كيعرفوا هادشي، الناس اللي باقيين ما خدموش وباغيين يخدموا خاصهم حتى هما يردوا البال لهادشي حيت سي تري امبورطون. something I forgot to say. ديجا على your health كنا كنهضروا على الصحه ديالك خاصك تهلا فيها وهذا، وديك المره قلت لكم you gain some weight. داك النهار داك الفيديو قلت لكم بلي كيتزاد شويه ديال الوزن ولو كور ديالك كيتنفخ. هادشي علاش؟ حيت الميتابوليزم ديالك it slows down، وداكشي علاش كيخليك you gain some weight، ماشي بزاف ولكن كتزاد شويه في الوزن، كتزاد شي كيلوات. disadvantage الرابع اللي غادي نهضروا عليه هي you're gonna be always away from home، خصوصا الانترناشنال خصوصا المضيفات اللي كيكونوا عايشين في شي بلاصه اللي كيكونوا بعاد في شي another country على الكونتري ديالهم، خصوصا هادوك اللي كيكونوا always away from home وما كيقدروش يجيو البيرثدايز marriages، اختك ولدات، اختك تزوجات I don't know. المهم بحال هادوك ليزوكازيون بارفوا ما كتحضريش ليهم، وحتى هذا من الجانب اللي خايب في الخدمه. مي صراحه you get used to it مع الوقت، ولكن بارفوا تقدري ديري واحد الوسيله انك الكونجي ديالك تجيبيه مثلا في لادات اللي اختك غادي تزوج ولا خوك غادي يتزوج، حيت كتقدري تعمري الكونجي ديالك قبل. هاد الحاله ممكن، ولكن الاوكيجنز اللي كيجيو على غفله بارفو ما تقدريش تحضري ليهم and it's okay زعما ماشي بوحدك ولا ماشي بوحدك، كهضر مع الدراري ومع البنات، ماشي بوحدك اللي ما حضرتيش لواحد لوكازيون it's okay and don't feel homesick. هو واحد الشعور كتحس بحال توحشتي داركم، بحال انت بغيتي ترجع لداركم. خصوصا كنهضر بزاف مع الناس اللي غادي يخدموا غادي يمشيو مثلا الناس اللي غيخدموا في الاماراتيه ولا في الاتحاد كيمشيو للاميريتس كيمشيو لليو اي اي، غادي يحسوا very homesick خصوصا في 6 شهور الاولى. عاد بنادم كيبدا كيولف بشويه بشويه، كيدير بيئه جديده ديالو تما، وكيدير صحاب وكيدير سمول فاميلي اللي كتعرف عليهم ثاني تما. خاصك غير تصبر وسافا باسي، دونت ديناي ات، ليف وذ ات، سافا باسي عادي. عندك الثاني اللي غادي نهضروا عليه حاجه سلبيه الاخرى اللي غادي نهضروا عليها في الفيديو هي having to deal with very challenging situations. parfois كيكونوا دي سيتوياسيون اللي كيكونوا كنتقلب في الجزء
شي حوايج دي سيتوياسيون اللي كيكونوا صعاب فريمون صعاب، خصوصا ملي كتكون كتعامل مع الانسان ماشي بحال اللي كتعامل مع اون ماشين، كيكون فريمون شويه صعيب. it has emotions، وملي كيطلع ليه الدم كيعبر، ملي كيكون فرحان كيعبر، ماشي بحال اون ماشين. دونك سي ان بتي بو ديفيسيل، ولكن مع الخدمه كتولي عندك شويه ديال ليكسبيريونس كيفاش تتعامل مع سيغتان سيتوياسيون. مثلا ان باساجي جي كغوت عليك حيت درت هذا اللاي I don't know what's wrong with me, okay. مثلا there's a delay، مثلا شي واحد ما لقاش فين يدير الباكاج ديالو، غير ما لقاش البلاصه الباكاج ديالو كيجي كيغوت عليك. مع الوقت غادي تجمع بزاف اكسبيريونس باش تتعامل مع دي سيتوياسيون مع هاد الناس. كنتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا منها شي حاجه. الا عجبتكم، الا بحال ديما ما قلت شي حاجه، خليوها لي في لي كومونتير. و باي ذا واي بغيت غير نقول لكم ديجا قلتها في انستغرام اللي غنخليكم تحت في الديسكريبشن بوكس، خليتها في انستغرام وغادي نعاود نقولها للناس ديال اليوتيوب اللي ما عنديش في انستغرام. خليو لي فو كيسيون تحت هذا الفيديو، حيت تري بروشينمون غندير كيو ان اي جيت تو نو مي كيو ان اي اللي غادي تعرفوا عليا اكثر فيه. وما كاش تخليو لي فو كيسيون واي حاجه بغيتو تعرفوا عليا انا بيرسونيلمون، ولا على ماي جوب، على الخدمه ديال المونيتور، شي حاجه ما قلتهاش في الفيديو اللي قبل، شي سوجي بغيتوني نهضر عليه بار لا سويت، اي حاجه بغيتو خليوها لي في لي كومونتير. I love you so much. Bye bye. My voice is clear. Okay, let's be serious.